سلام، ان شاء الله تكونوا كامل بخير، صحتكم كامل لاباس. مرحبا بكم dans une nouvelle vidéo. La vidéo تاع اليوم حبيت نشارككم مشترياتي اللي les dernières fois كنت شريتهم. نبداو بهذا le masque اللي كنت شريته 48 38 الف، سموه فيولا. كما كنت تشوفوا مش ما جربتوش من قبل، تما راح نسييه دوكا. انا la marque فيولا كنا شارين منها من قبل في الدار، تما موالفين يشرو منها، تما عادي. انا عجبني هذا، كنت لل cheveux gras، grasse grasse ولا gras ولا ما بالي، essentiel هذا للشعر الدهني. تما même انا عندي القشرة et tout و même شعري يتزيت بالخف، كنت نسيه. العفسة ال deuxième اللي كنت شريتها من عند نفس ال cosmétique اللي هو هذا CeraVe اللي كنت هبلتكم به، كنت حكيت لكم عليه، وهذا اللي sauva لي la peau تاعي. عندي واحد المدة مش ما خدمتش به، بصح عاودت décidé نعاود نولي ليه parce que vraiment sauvé الوجه. Le prix تاعو كنت لقيتو في ailleurs، لقيتو 350 وشريتو ب 320 mille عند هذا ال cosmétique. اذا حبيتو الاخر تاعو، la page تاعو، تلقاوهم في صندوق الوصف. Alors الحاجة ال troisième اللي كنت شريتها من عند نفس ال cosmétique هذه تاع ماريا بيوتي، ال fond de teint. هذه ال fond de teint نخبيها في الجهاز تاعي malgré مازلت ما سيتهاش من قبل، سيتهاش بالقبل وقالوا لي copie تاع توب فيس ومخدومه هنا في الجزائر، ماشي كيما توب فيس، mais راح نجربها. يعني ال numéro تاعها كيما راكم تشوفوا 0002. Voilà، هذه هي الاخر تاعهم، هاو الاسم تاع ال cosmétique. Sinon الاخرين كامل جاوني 498 الف هادو ال trois. Alors نجوزو الصوالح اللي حنخبيهم في جهازي، كنت شريتهم مشتريات مع المشتريات وحنخبيهم في جهازي. Voilà، نبداو بهذا le gel douche تاع نيفيا، هذا تاع diamant، بزاف ريحته شابه وريحه تاعو جاية شغل قديمه، شغل شتي بكري واحد ال gel douche كانوا يديروه لنا، ريحته شغل spéciale. كنت شريته 85 الف هذاك ال gel douche، وتلقاوه ب80 الف aussi. ثاني كينا كنت شريت هذا ال gommage تاع زبدة الشيا، بزاف شباب. كي فتحت هذه la boîte كيما كنت تشوفوا فيا هنايا، غير فتحت la boîte اختي قالت لي تهبل هذه الريحة، منين جبتيها؟ قلت لها voilà. هذا هو ال gommage تاع ديرما اكتيف، يدير 85 الف، بزاف شباب و يڨومي vraiment، بصح لازم تكون شغل تماسيو به بالعقل. شريت aussi هذه الكاسه اللي جاية هكا كويوت كيما كنت تشوفوا، جاية هذه دي 30 mille، كياسه كيما تموالف جي. L'essentiel هادو كيما قلت لكم بلي راني نخبي فيهم في جهازي، مانيش حنستخدمهم دوكا. شريت aussi هذا le stick اللي ريحه تاعو تهبل، en plus تقعد، وثاني كينا ما تعرقيش، وثان ما فيش الالومنيوم. تسمى كامل المخاطر اللي ماما تضل مورايا هذوك les sticks اللي فيهم الالومنيوم وعلاش راكم ديروا فيهم منا من هي. Alors هذاك stick كنت شريته 58 الف. Aussi كنت شريت هذا le shampoing تاع كاليديرم sans sulfate، وثاني كينا les cheveux colorés، ما فيش البارابين، ما فيش الاخرى. كما كنتو تشوفوا هذا مازلت ما سيتوش للامانه. و كاين هذا، انا راني معوله اذا زعما راني مطولة في الاخر نسيهم ومن بعد كينا نشوف. Voilà، هذه تاع ابو سعد ثاني كينا pour les cheveux colorés، هذا بلسم للشعر المصبوغ، يعني كي ديري balayage ولا راح ديريه. Alors دوكا وصلنا la fin تاع la vidéo، ان شاء الله تكون عجبتكم. اذا كو حابين نزيد ندير لكم partie 2 parce que évité تانكينا نطول في la vidéo. اذا كنتم حابين الجزء الثاني parce que مازالوا بزاف مشتريات كنت اشتريتهم la période التالية، اذا حبيتوني نشاركهم معكم. ما تنساوش ديروا j'aime، abonnez، وتكتبوا لي تعليق بسيط باش نفهم بلي نزيد لكم partie 2. اذا حبيتي جوزي تضربي طلة على الانستغرام تاعي. اذا عجبك تنساش ديري abonner، وسلام، bye bye.